Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. La vidéo ديال اليوم غادي نهضروا على le plan dialectique. Donc les vidéos اللي دازو خدمنا le plan simple, خدمنا le plan concessif واليوم غادي نشوفوا le plan dialectique. حتى هو c'est un plan qui est très facile وغادي نحتاجوه في la production écrite de l'examen. بالنسبه le plan dialectique غادي نقسموه على 3 parties. Donc حنا دائما فاش كنهضروا على le plan ما كنخدموش l'introduction et la conclusion, كنهضروا على le développement. حيت le développement ديالنا هو اللي كيبين واش كنخدموا بان بلان كونسيسيف ان بلان ديالكتيك ولا ان اوتر بلان. دونك فاش غادي نقسموا لو ديفلوبمون ديالنا هاد المره ما غاديش نقسموه على جوج بحال اللي درنا في لو بلان كونسيسيف، غادي نقسموه على 3. بوغ لي بيرسون اللي ما فاهمينش شنو هو لو بلان كونسيسيف اي لو بلان سامبل كنصحكم ترجعوا لي فيديو بريسيدونت تفرجوا فيه، عاد تجيو تفرجوا في هاد لا فيديو ديال لو بلان ديالكتيك باسكو لو بلان سامبل فيه اون سول thèse، لو بلان كونسيسيف فيه 2 thèses و لو بلان ديالكتيك فيه 3 parties. عندنا 2 thèses ولكن مقسم ل 3 parties. Donc la première partie اللي غادي نشوفوا في لو ديفلوبمون ديالنا كتسمى لا thèse و لا دوزيام بارتي كتسمى لونتيتيز. اما لا troisième partie فكنسميوها لا سينتيز. ما تخلعوا ما والو، هادشي سي تري فاسيل، راه غير لي تيرم اللي كنستعملوه في الفرنسيه اللي كيكونوا شويه صعاب، ولكن الشرح ديالهم فاش كنفهموهم راه ils sont très faciles، ماشي شي حاجه اللي كومبليكي. دونك غادي نرجعوا دابا لا بروميير بارتي اللي قلنا اللي هي لا تيز. لا تيز كنعنيو بها الفكره او الراي. دونك الراي ديالنا، الراي الاول لا تيز غادي تكون يا اما بور يا اما كونتر، غتكون يا اما شي حاجه بوزيتيف ولا شي حاجه نيجاتيف. دونك لنفرض كنخدموا دابا على لو سوجي ديال لا سوليتود، ناخذ كوم اكزامبل كمثال لو سوجي ديال لا سوليتود. هاد لو سوجي هذا يقدر يتحط لينا في لا بواط ا ميرفي، ممكن يتحط في لو ديرني جور دان كونداني وممكن يتحط في انتيغون. هذا سي ان تيم كي كونسير لي 3 اوفر، ممكن يتحط لينا في هاد 3 ديال لي اوفر حيت كاينين دي زيكزامبل دو سوليتود في هاد 3 ديال الروايات. دونك الا شفنا مثلا في لا بواط ا ميرفي لا سوليتود شكون اللي كيهضر عليها؟ سي سيدي محمد تو سامبلومون كيقول لنا جو سوي سوليتير جو ني با دامي مي سول زامي سون لي اوبجي هيتيروكليت دو لا بواط ا ميرفي. دونك لي زامي الوحيدين اللي عند سيدي محمد هما دوك لي اوبجي اللي كيلعب بهم في لابواط ديالو. دونك حتى هو كيعاني من لا سوليتود. الا جينا نشوفوا انتيغون حتى هي كتعاني من لا سوليتود من واحد الناحيه، بيرسون نو لا كومبرون، بيرسون نو فو بارطاجي لو ميم افيك elle، حتى واحد ما بغى يمشي مع انتيغون في الخط ويفهم الراي ديالها. دونك حتى هي كتعاني من لا سوليتود من واحد الناحيه. الا جينا نشوفوا لو ديرني جور دان كونداني كاينه لا سوليتود، سي ان تيم كومان. فاش كنقولوا ان تيم كومان يعني هذا الموضوع هذا كيشمل لي 3 اوفر. فاش كنهضروا على لو ديرني جور دان كونداني عندنا واحد لو كونداني à mort qui est prisonnier dans sa cellule. Il est prisonnier physiquement et moralement dans l'idée de la mort. Donc هذاك لو كونداني مناش كيعاني من الوحده، كيعاني من الوحدانيه حيت سادين عليه بوحدو في واحد لا سيلول، كيحس براسو بريزونيي فكريا et prisonnier جسديا. C'est pour ça que كنقولوا ان لا سوليتود كاينه في لي رومون، في لي دو رومون اي لا بيس دو تياتر. نرجعوا دابا لو بلان. علاش كنقول لكم هادشي؟ باسكو لا سوليتود سي ان سوجي اللي نقدروا نخدموه بلو بلان ديالكتيك، وما كرهتش انكم تخدموا هاد لا برودكسيون اكريت من هنا للاخر ديال لا فيديو تكونوا فهمتوا لو بلان ديالكتيك وتخدموا لو سوجي ديال لا سوليتود بهاد لو بلان وتصيفطوا ليا لي برودكسيون اكريت ديالكم باش نشوفوا واش فهمتوا مزيان ولا لا. دونك لا بروميير دي شوز غنشوفوا في لا سوليتود غنقسموها على دو تيز. غادي نقولوا كاينين دي بيرسون بور لا سوليتود اي دي بيرسون كونتر لا سوليتود. كاين اللي كتعجبو الوحدانيه، كاين اللي متفق مع هذه القضيه، وكاين اللي ما كيبغيش الوحده، كيبغي الجماعه وكيبغي يكون مع الناس. دونك الناس اللي كونتر لا سوليتود خاصهم يعطوني واحد 2 ولا 3 ديال لي زارغومون باش يقنعوني باللي الاختلاط مع الناس احسن من لا سوليتود. الناس اللي بور لا سوليتود حتى هما خاصهم يعطوني واحد 2 ولا 3 ديال لي زارغومون باش يقنعوني انا كاستاذ ولا كمصحح ان هذاك لا سوليتود هي اللي فيها لي زافونتاج، فيها بزاف ديال المزايا وفيها بزاف ديال لي شوز بوزيتيف. دونك دائما غادي يكونوا عندي كفتين، جوج ديال les avis, je dis les thèses. Le premier avis, c'est les gens qui sont pour la solitude, et le deuxième, les gens qui sont contre la solitude. Donc, أنا هاد les deux avis, فاش غادي ندافع عليهم. Après, غادي خصني نجمع ما بيناتهم. هي la troisième partie ديال الديفلوبمون ديالي. غادي نجمع ما بيناتهم بلا synthèse. كنسميوها la synthèse. Pourquoi? C'est juste un résumé. ما تخلعكمش هاد الكلمة ديال synthèse كنعنيو بها خلاصة tout simplement. خلاصة ديال هذيك لا thèse الأولى ولا thèse الثانية. نديرو دابا un exemple pratique باش ما نبقاوش غير في لا ريغل جينيرال. نقولوا ان لا thèse
هي pour la solitude. Donc غادي نقول la solitude a beaucoup d'avantages. Bien sûr بلي كونيكتور لوجيك دائما روابط باش كنربط ما بين فكره وفكره. نقدر نقول d'abord la solitude a beaucoup d'avantages. Ensuite la solitude غادي نحاول نلقى des avantages بحالاش غادي نقول elle nous permet de réfléchir. La solitude nous rend plus sages. La solitude nous empêche de fréquenter de mauvaises personnes, nous empêche, nous éloigne de la mauvaise fréquentation. يعني كتبعدنا على رفقاء سوء. دايما غنلقى شي حوايج بوزيتيف لا solitude باش ندير لا تيز. لا دوزيام بارتي غادي خصني ندير لانتيتيز. شنو نقدر نقول في لانتيتيز؟ خاصني نبين، خاصني نخيب لا solitude، خاصني نخيب ان خاصني نبين ان لا solitude شي حاجه ماشي مزيانه، ما خصهاش تكون. Donc qu'est-ce que je vais dire? Je vais dire que la solitude peut rendre la personne malade. La solitude peut causer de nombreux problèmes psychologiques. La solitude peut mener une personne à déprimer, la dépression, الاكتئاب. Donc دابا هنايا شنو كندير؟ كنحاول نلقى كاع لي زانكونفينيون، كاع داكشي اللي خايب في لا solitude باش كندير لانتيتيز. دونك باش ندير لا تيز خاصني نزين لا solitude، نعطي لي زافونتاج، لي بوين بوزيتيف، وباش ندير لانتيتيز خاصني نقول الحوايج الخايبين اللي كاينين في لا solitude. دابا غادي نجيو لا troisième partie اللي هي لا سانتيز اللي خاصني نجمع ما بين لا تيز اي لا سانتيز. شنو غنقدر نقول في ديك لا سانتيز؟ نجمع ما بين الفكرتين. غادي نقول مثلا لا solitude a beaucoup d'avantages mais aussi beaucoup d'inconvénients. نقدروا نقولوا on peut préférer la solitude mais en respectant certaines conditions. دونك دائما كنحاول نلقى واحد الميزان. دابا كندير التوازن ما بين الفكره الاولى والفكره الثانيه. كنقول لهم ماشي مشكل الوحده، ماشي شي حاجه اللي خايبه، ممكن نختار الوحدانيه ولكن افيك دي ليميت. دائما ندير واحد الحدود ما خصنيش نتخطاهم، دائما ندير واحد الشروط اللي خصني نحترمهم باش ما توليش ديك لا سوليتود شي حاجه خايبه في حياتي، باش ما توليش عائق دون ما في كوتيديان. دونك هذه هي لا سانتيز. لا سانتيز سي كو غادي نحاول نجمع ما بين الفكره الاولى والفكره الثانيه، نلقى واحد لو بوين كومان، واحد الحل وسط ما بيناتهم. دونك هذا هو لو بلان دياليكتيك. كنقدم لك الراي الاول، من بعد كنقدم لك الراي الثاني، ما كنقول ان هذا مزيان وهذا خايب، ولكن في الاخر كيخصني نجمع ما بين هذوك الاراء بواحد لو بوين كومان ولا بواحد لا سوليوشن اللي غادي نجمع بها ما بين لي دو تيز ولا لي دو افي. دونك جيسبر كو فوز افي كومبري لو بلان دياليكتيك ساهل بزاف. عندنا 3 بارتي: لا تيز، لانتيتيز اي لا سانتيز. فاش كنساليو هاد لي بارتي هادو كندوزو لا كونكلوزيون ديالنا. اي لا كونكلوزيون بحال ديما غادي تكون بسيطه وسهله، اما غادي نعطي الراي ديالي. دونك هنا لوكازيون باش نعبر على الراي ديالي، حيت حنا كاساتذه وكمصححين ما عرفناش في لو بلان دياليكتيك واش انت توي بور ولا توي كونتر. لان شنو كدير انت؟ غير كتعرض الافكار، كتقول لنا الناس اللي بوغ شنو قالوا والناس اللي كونتر شنو قالوا، ولكن ما كنعرفوكش انت كتلميذ شنو هو الراي ديالك. لوكازيون باش تعطينا الراي ديالك هي في لا كونكلوزيون. ممكن تنزل وتقول personnellement je pense que la solitude est bénéfique, ou là personnellement je pense que la solitude est quelque chose de très néfaste. يعني شي حاجه اللي خايبه بزاف ومضره في الحياه ديال الانسان. ديك الساعات كتبقى انت والراي ديالك. الا بغيتي تقول انها مفيده ومزيانه غادي تقول bénéfique، ولا بغيتي تقول انها خايبه ومضره غادي تقول néfaste. داكوغ؟ bénéfique راه بوزيتيف و néfaste سي نيجاتيف. بيان سور بغيتي دير سؤال مفتوح في الاخر رأيك يرجع ليك. Tu as le droit de faire ce que tu veux في la conclusion ديالك à condition de respecter un certain nombre de lignes. يعني خاصك تحترم واحد 2 ولا 3 ديال الاسطور ما تفوتهمش في la conclusion ديالك. J'espère que le plan dialectique est compris. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا لو بلان، وكنتمنى تكونوا دابا قادرين تكتبوا اون برودكسيون اكريت بهذا لو بلان هذا. ما تنساوش لي كونيكتور لوجيك ديالكم اللي دائما كنركز عليهم وركزنا عليهم في لا بروميير فيديو ديال لو بلان سامبل. لي كونيكتور لوجيك دائما باش نربط ما بين فكره وفكره ونبين انني عندي ان ستيل في ليكريتور ديالي. دونك جو فو كونساي دالي فوز ابوني سور مون كونت انستغرام بروفيسور عايده، غادي نكتبوا لكم هنايا. Vous allez vous abonner pour assister au live parce que كنديروا تماك دي لايف presque tous les jours باش نخدموا على l'examen régional اللي ما بقى ليه والو. Je vous dis à très bientôt. On se retrouve inchallah dans une nouvelle vidéo pour un nouveau plan.